السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين وليداتكم؟ ازواجكم؟ كلشي هاني؟ عواشركم مبروكه، تدخل عليكم بالصحة وبالعافيه. حبيباتي، انا اليوم جاية وجايبه لكم الجديد، جايبه لكم الجديد معايا ديال اكسيون. بزاف ديال المتتبعين كيتلاقاوني كيقولوا لي: اختي عيشه، ما بقيتي كتدخلي، ما بقيتي تشاركي معنا حتى شي حاجة ديال اكسيون. حبيباتي، اكسيون ما بقاو كيجيبوا فيه والو. الاواني اللي كانوا كيجيبوا هذه شحال ما بقاو كيجيبوا والو، ماشي بحال الايام الاخرى. دابا لقيت بزاف ديال الحوايج ديال اكسيون كيتباعوا في مغازات اخرين. ما عرفتش علاش، واش بقى اكسيو كيصدر داكشي ديالو لبلايص اخرين؟ الله اعلم. المهم ما بقاوش كيجيبوا في اكسيو حتى شي حاجة زوينه. مشيت وقيله الجمعه وقيله مشيت لقيتهم دخلوا هاد البلاطوات زوينين، وقلت علاش ما نشارككمش مع الحبيبات ديالي. هانتوما منو المراية تشوفوا بيها وجهكم، منا بلاطو. زوينين، عجبوني، جبت شويجات. نتوما عارفين يا البنات، ملي كتمشي عليا انا بلاطو خصني دائما جوج، وحده كنقدم فيها اتاي، وحده كنقدم فيها المشروبات وداكشي، اولا تقدموا فيها قهيوه. دائما خصني نجيب جوج، وهذه راه بالوفيه البنات. الا كانت شي وحده بحالي مريضه هادشي ديال الاواني تقولها لي وتكتبها لي في التعاليق، تقول لي: اختي هذا راه بحالك. رانا كنقول شي واحد ما بحالي كيعزز عليا الماعن. الدار عمرتها، الدار عمرتها. انا اكسيو ما كنربح منه والو، كندير الاشهار فابور. كنشري بزاف، عزيز عليا نشري الديكورات بزاف. هذا مرض فيا، والله الا مرض فيا يا البنات. مشيت شريت، قلت مع حلفت ما نشريش، قلت غادي نمشي غير نصور وصافي، ولكن ملي كتدخلي تما اكسيون كتبقاي هادي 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 حتى كتخلي ديك 100 ولا ديك 80 ولا كتخليها عاد كتخرجي. الناس اللي مبليين بحالي راه ما عارفين علاش كنهضر. جابوا هاد البلاطوات وجابوا هاد المرايات هادو، شوف كي دايرين. جبت انا 6، هانتوما زوينين. تعملوا فيهم، تحطهم فوق الطابله هكا، كتحطوا عليهم كويس ديال القهوة ولا كويس ديال الماء باش الطابله ديالكم كتشرحش. عجبوني في الذهبي وجابوا في الكحال وجابوا وقيله حتى في الفضي. انا نتوما عارفين عزيز عليا الذهبي، الفضي ما عنديش معاه. عاد تلقاو الاثمنه ديالهم في صندوق الوصف ان شاء الله يا ربي. وجابوا هاد القنيبل زوين، دابا جابوه بالبيله، ما تخافوا على وليداتكم يتحرقوا لا والو. ها انتم هاد البيله دايرين زوينين، تحطوهم هكا في شي طابله تكون شي شوية حطوهم. انا جبت 3، جبت هادي هانتوما، استنى عليا هكا في عاشور، في رمضان ولا في شي العيد ولا كتشعلوهم تحطوهم فوق الطابله، ما تخافوش على وليداتكم. زعما هانتينا ما كيسخنوا لا والو، زوينين. واش الاثمنه ما بقيتش عاقلة، واش 3.90 او لا 2.90، الله اعلم. غتلقاو الاثمنه في صندوق الوصف. جبت 3 وجبت 2 ديال البلاطوات. انا مولوعه كنحلف الحلف حتى كان هي ملي كنوصل لاكسيون كندوب، كتولي وحده اخرى، ما كتبقاش عيشه ديال كتولي عيشه اخرى. هادو عاوتاني حتى هما ديال الشميعات. انا ما عنديش مع الفضي، ولكن هادو جبتهم من البنات اللي كيعزيز عليهم الفضي، راه جابوهم. جابوا هاد الشكيل وجابوا شكيل اخر بالغطايات مزيونين، سيروا تا هما لا غلا على مسكين. وبيني وبينكم البنات انا هي توحشتكم. غادي نحط هذا الفيديو باش نهضر ندردش مع الحبيبات ديالي، راه توحشتهم بزاف. كنا الايام ديال اكسيو دائما كنا كنعملوا فيديوهات. دابا هادي شحال نقول لك، شي شهرين ما حطيتش في اليوتيوب. مازال في التيك توك كندخل دابا ساعه، mais في اليوتيوب دابا شهرين ما حطيتش. ما عرفتش البنات، ما عرفتش، ما بقيتش كنحط، ما بقيتش دابا ساعه. واش مع هاد les travaux اللي كنديرو او المهم غادي نشوف. دابا انا علي نكمل هاد الشيء اللي باديه به، وغادي نقدم لكم حبيباتي الجديد، ومن تما لهيه ما كاينه غير ارا برا. غنبدا معكم حبيباتي بالشهيويات ديالي اللي كنت مولفاكم عليهم وديال اكسيو. ولا كانوا شي حاجات جدادين، ما عمري غادي نتخلى عليكم. وكنصيفط تحية حبيباتي كاملين بكم، داخلين المغرب وخارجين المغرب، والميمات حتى هما خوتي خواتاتي. mais كنقول لكم البنات، البنات راه سمحوا لي، الولاد والرجال.